خليها باش ما نبانش. ما يبغاش يمشيش يبان. هو اللي تمن وخليه من. لازم نتفرج. ما تكومبلكسيش. Normal. شكون؟ اهلين حبيبتي، bonsoir البنات. اتلموا البنات وطاقيو صحاباتكم، بارطاجيو les lives باش نعطيكم les modèles جدد. جديري الفيسبوكات. ايه كل يدزولي. اصبر نحل compte. ايه كي تروح ندز لك، ايه ندير لك دوكا صبر publicité. نحل faux compte يعرفوني. معليش ما يهمش ال compte ساهل. حسون thank you. ركب ال ring light تاعي. راكب لا ويقف برك يشعلوا في الضوء. هكذاك. Welcome عمري. I miss you. دوك خلص نجي بالك. زيدوا اللي دخلت البنات partager live وطاقي لي صاحبتها. ارجون قال لكم. خلاص خلاص طاقيو صحابيتكم. شني والو ما كانش. انا نبان يا اخي. هي مساء النور عمري. ان شاء الله يخافوا من الازمة. بس كي تعود مريضه تروح للطبيبه يا اخي في الطريق ترتاح. ان شاء الله تصلح. سلام حبيبتي. واش يلا غالب واش حدير اصبر. ها كنت سخنتش ما عنديش تليفون واحد اخر. جاتك تهبل. ايه تي غابنا راح بالجل يا ولفتو صباح تاع الاخر. انا صايبك اختينا. اها شوفي ساعتنا قبل. ايه نعم اي تبين سعد الدواء. ايه نحي ال volume برك. مازال ما دخلوش الشبيبة. ايوا هذيك هي قال لك ال pub بدراهم. انتي اللي ديروا ال pub عليك. هات les affaires كلهم عندها. يا شفت كيفاه فما هكذاك تبدا ومن بعد تولي تخرج عندي انا ومن بعد صاي. هيا اللي دخلت البنات partager live وطاقي صاحبتها وكثروا لي القلوبه. مالفه كيما راني رايحة سخنت. سلام عمري. سلام بيبي. نغسل راكم تبارطاجيوه. حبسته. عليا. ماشي مالفانا هكا. قبيلة قال لي قط ما كاينش، دوكا قال لي 3 minutes. انا هكذاك والفت دوكا، c'est pour ça ما تقبلتش. سلام حبيبتي. هيا اللي دخلت البنات partage ال live وطاقي صاحبتها. ها طلعوا باش نعات لكم les modèles تاع الجلابيات والروبيت اللي جبناهم جدد. كاشا ولا ما كليت والو، راني شينت. كاش ما تلقاو خلطه مسمينه دزوها لي. شفت كي كرشه ولا زادو هبط. امين حبيبتي. بومبينا استناو حتى تتلموا مليح باش نقدر نبدا لكم. تفرجوا كاع كيف كيف. اللي تدخل طاقي صاحبتها و كي تطلعوا نبدا نعات لكم les modèles. شنو؟ كاين فلتر، مانيش بيضة فما، راني حمرا. Justement tellement يكرشي عندكم تكرشي. ما نزيدش. ايه هي اللي تجر عليا. نقص نحل ال son. شنو قبيلة بدلتي؟ قلت لي بدلتي واحدة عرفتها هكا. بصح شوف يطلع ما داير يهبط، يطلع يهبط. نعطي لافوف عايش كعمري. ويمشي. سنسون تبع عمري. شنو؟ بدلهم العشاء. امي ديروا في العشاء. راكم ديروا في العشاء، هذا هو الوقت اللي مالفين نديروا فيه live. بعد العشاء. ايه مالفين الشتا بدا يتكسل. من بعد العشاء نولي ندير وندير لك capture juste كي تحبس ونطاقيك مع عند لاكوشي طاقيك طول في ال live. جبت عمري جلابيات جدد وحجابات ها وراهم جدد. جبنا بيجامات هذوك تاع ال solde تاع 50,000. كاين حوايج فني تاع ال solde تاع 100,000، les robes وتركيبات وموديلات يهبلو. شني كيفاش؟ ما نقدرش نبداو وانتم راكم هابطين في ال vues البنات. حتى انت طلعوا بزاف ومن بعد نبدا لكم نعطيكم les modèles. كل اللي دخلت، كل وحده دخلت فيكم بارطاجيت لقداه groupe وطاقت لي صحاباتها، طلعتوا شوية كم بديت لكم. فهمتوني؟ تعشيتو خلصتوه. كاين جلابات قلت لكم، كاين كي حجابات، كاين بيجامات تاع ال solde، كاين تركيوات تاع ال solde فاني، كاين les robes تاع ال solde. واش كاين الاخر؟ فكرنا يا الهبلة. جبنا نويزات جدد، موديلات فاني يهبلوا. رشيد عايشك عمري. نبدا نعطي لهم وصافي. ويني deuxième؟ ها استنى عاد كي تخرجي، وخرجتي نص برك. هذه L تجيك، راح تجيك مشبوحة بزاف. 360. أنا راح نبدا لكم البنات، صبروا بقى. شنو؟ شكون يمشي؟ أو يمشي ما باش كيما رانا نديرو هكذا، لازم يبلوكي. كيما حبست قبيلة تحبس صغيرة، وانا عندي جيني هذيك تاع قلت لك صارنا كيما هذاك تاع واحد مريض راح للطبيب. البنات الموديل هذا وزيد دخل ارتاح في الطريق، ارتاح. ايه هذا الموديل البنات انا زدنا جبنا منه ودخلوا فيه les couleurs كامل، مش كامل كامل، خشوا 4 5 couleurs. كاينه l'orange اللي حابة تشوفها ملبوسه تخش لل live القديم البنات تلقاها ملبوسه. كاينه هذه la couleur اللي دخلت partager live البنات. كاينه ال mauve، les tailles تاعهم من ال M ل 2 XL. وكاينه ال bleu، هذه فاني تهبله. شوفوا la couleur، هيا اللي دخلت partager live وطاقيو صحابيتكم. الواه بومبينا صحيتي خبطوا ليا الاولى. ال prix تاعها 350 normalement. كاينه هذه فين البنات، راني حطيت لكم تصاورها في la page. هذه فيها 5 couleurs. شوفوا ال bleu تاعها فين، يعني مصورتها لكم في la page. كاينه ال vert، راني قلت لك سقم جاها قال لك انا طبيب يسمى. وكاينه la couleur هذه. هيا اللي تدخل البنات partager live وطاقي صحابيتها. كاين الموديل هذا فيني cute، دوك نخلص نحط لكم تصاورو في la page راني صورت لكم به. يهبل يهبل. les tailles تاعو من L لل 3 XL. شوفوا فيها la couleur هذه، la couleur هذه، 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 شنو كي نجي ان شاء الله. la couleur هذه فيها هذه les couleurs بزاف البنات. شوف فيها ال bleu، فيها ال rose، وفيها هذه وهذه البنات. شوفوا ترى الرشمه تاعها تتبدل، هي نفس la couleur. هاي اللي تدخل تبارطاجي ال live البنات. هذه راني حطيت لكم قبيلة الفيديو تاعها في story ولا في la page. هذه فيني فيها بقاو فيها quatre couleurs برك تقريبا، هذه خلاص مبقاوش بزاف. كاين vert، كاين ال rose وال rose هذه، مساء النور حبيبتي. وكاينه هذه فاني حلوة تهبل في لبستها. صحيتي porte-bonheur. I miss you. هذا الموديل البنات، هذا فني حطيته لكم في story normalement ولا في la page. هذه فيها les tailles فيني من L ل 2 XL. فيها هذه، فيها noir، ام les mâchoires. ال noir راهي تتبدل les couleurs تاع الرشمه، كاين في ال bleu، كاين في ال vert، كاين في ال rouge. normalement كاين ال vert هذه. وكاينه ال bleu nuit، ال bleu nuit فاني حلوة cute، راحت ال cute. وين اللي بقداه؟ شوفوا تقريبا اللي نعسهم لكم كامل، كاين 350، 360 و 420. 420 هذه. تاع الرشمه تاع اليد. نحي لا حرام عليكم on dirait عقبتوني. كاينه هذه فاني cute البنات، راني حطيتها لكم في ال vert في story. ما بقاوش هذه منها بزاف، هادو الحبات الاخرين. les tailles تاعها فيني من L حتى ل 2 XL. فيها ال bleu تربى. وش طيب طريقه يا وعطني ما خلوك ما شاء الله. كاين هذه البنات عايشك. شوفوا هذه البنات اللي حطيتها لكم ال bleu، هذه تهبل تهبل البنات، ماروكيه محرجه كاملة باليد، خدمتها متقونه وتلبسها ال تاعها وتلبس en fait تجي جبلية طايحة على الكتاف. اصبروا فيها على les côtés الحرج ولا في النص ولا في la capuche، حرجه كاملة كيف كيف. هذه فاني صورت لكم بها حطيتها لكم في story. و les couleurs تاعها قعدوا هاد ال rose والله يكتب بصح ما حبش يطلع. البوردو قعدوا فيها غير 3 couleurs هذه، سما ال bleu وال bordeaux وال rose. les tailles تاعها من L 2 XL كيف كيف. les prix تاعها 450 برك البنات. cute هاني قلت لك cute. كاينه هذه البنات فيها 3 موديل. شوف كاينه هذه اللي جبتها لكم ماري فات، انا جبنا منها وقعدوا حبيت برك. محرجه فاني بالليد، خدمتها متقونه تاع اغسلي وقلبي، machine à laver ما يتنحاوش. قعدوا فيها شوفوا les couleurs mauve وهذه. دوك خلصنا عيط لك تكسروا لك راسك يعني. اخليه. وكاين فيها ال motif هذا، هما tissu كيف كيف البنات، جاي arrière وبالرشمه شفتوه يا اخي نضل نعتكم فيه. كاين هذا فني ام نفسهم شنو هنا في صدر simple ومخيط بالليد فيني فيهم الحجرات هذو، وفيها les couleurs. شوفوا الموف هذا motif فيني واحد اخر، سونسيل هما 3 motifs، هذيك حجرات كامل، هذه حجرات وقفيه. ال rose و l'orange وال vert. دوك نجيبو لك الحلوة للدار à domicile. حتى حبه حلوة ما عطيتهاش، شكون عطيك الملفوفه وقدامك. شوفوا ال rose هذه البنات وال vert، تسمى هما 3 motifs و les couleurs تاعهم كاين 4 couleurs، l'orange mauve وال rose وال vert. هذه la couleur تهبل معشوقه اللي لبستها حبيبتي les cuisses، اللي يحب يلبسها غوب، اللي يحب يلبسها les cuisses. انا نديرها les cuisses في المناسبات، روبه في المناسبات، les cuisses كي نخرج بها برا. الحجاب اللي جبت لكم البنات ها هو تاع 180، يلبس دبدوبات parce que جاي عريض من تحته وجاي هنايا بالقفيل. les manches تاعو فين يهبلوا جايين. اللي تدخل تبارطاجي live البنات تطاقي صحاباتها. شفتوا les manches تاعو وجاي عريض، يتلبسوا ساعة تاع صغار بنات صغار ولا كبار، فيه ال bleu وفيه ال gris. هاي هذا الموديل فين جبناه جديد البنات، يهبل. ها هذا ال tissu تاعو اغسلو وقلبو البنات، خفيف بارد، يهبل يهبل، جاي رطب يسخ، جاي simple. هذه 200,000 البنات، انا نعطي لكم بي normal، بعد نصورهم نحط لكم ثاني في story. هذا في taille 1 و taille 2، يسمى حاب يلبس حتى 2 XL 3 XL، فيها deux couleurs. ها و 200,000. هي يسخف 180 حبيبتي. كاين هذا، هذه فين نزلنا جبنا منها البنات، جبنا quantité surtout ال bleu roi، انا جبنا فيها les tailles من ال M لل deux XL، فيها ال bleu، فيها البوردو، شوفوا واش حلوة. واش بيك؟ normal شيخ جماعة. ها تبيني كنتي بعيد، هذا وين قدمت هنا، دوكا لي راكي حتولي تبيني. شوفوا la couleur هذه، اخرجي باش اخرجي بالظهر. ها هذه la couleur. هيا تهلاو في رواحكم. هيا bye bye. ميرسي. وفيها ال bleu nuit. bye bye حبيبتي. ال bleu nuit فين يتهبل البنات، les couleurs تاعها حلوين تاع الرشمه، وال noir bien sûr، ال noir بالو مهبلين يا noir. الجلابات سناني ناقصين في ال noir البنات، مش كيما هما نجيب لكم noir noir noir، سناني بالسي باش نلقى لكم ال noir. شوف noir ف l'orange فين يتهبل. يضرب بينا حتى فين الى الطبلة تقول تعشيتي واش انا هي شيت هي تبين normal، خليها normalement. دوك les couleurs كامل نعسهم. كاينه تاع القطيفه هذه فين نزيد جبت لكم منها البنات، تهبل قطيفة خفيفة كيما ال tissu الاخر هذاك تاع الصيف، وهذه قطيفة شنو في الخفيف. شوفوا la couleur هذه مع شوقاتي تهبل، مكاسيه مع ال vert، وفيها ال vert وفيها البوردو في ال blanc beige. les tailles تاعها فين البنات حتى ل deux XL وتلبسها. كاينه هذه اللي تلبس دبدوبات، ام قاعد جوج حبات هذه برك البنات، هذه في لبستها روعه روعه، اللي جيت ديرها تمغل منها. انا قصتها لكم في ال live القديم. قعدوا فيني حبات من الفيندي. سلام راه. شوف ال bleu ولا البوردو ولا ال bleu nuit، قعدوا حبه حبه حبه. ها هذا فيني هبلة. هذه البنات اللي راكم دزيتوا لي عليها كامل هبلتوني. هذه فيها قلت لكم يا خلمان اللي فاتت، قلت لكم غير فيها la taille صغيرة برك، ما فيهاش taille كبيرة، يسمى فيها غير ال M، تلبس L L L XL. كي تعودي هنا ضعيفة تلبسك، شنو كي تعودي هنايا عريضة ما تلبش البنات. شو خدمتها تهبل تهبل. كون قال لكم ماني جاية les tailles كبار راني نجيب لكم ان شاء الله. شوفوا محرجه باليد من الفوق لتحت، وفي les manches وفي la capuche فيني. تهبل تهبل في لبستها. وفيها les couleurs، la couleur غير هذه شنو البنات يتفرقوا في الاخر. شفتوا تاع الحرج هذا هنا اللي يتفرقوا، والله الرشمه تاع الريشات. شوفوا الريشات هذو مش كيما الاخرى، وهنايا جاية couleur واحدة اخرى، هذه orange وهذه جاية في ال rose وهذه جاية في ال vert. ها هذه فيها غير taille صغيرة. هذه فيني تهبل البنات، هذه فيني زدنا جبنا منها، جبتها لكم ماني لبس اللي تحب تشوفها ملبوسه تروح ال live اللي فات برك. شوفوا هذه فيها les couleurs وتلبس فيني حتى ل deux XL، في لبستها تجي تهبل تهبل. même خدمتهم البنات متقونه مخدومة بالليد. ال jaune هذه اللي نعتها 360. ال prix تاع الجلال كاين، شوفوا من 200 حتى 450 غالية فيهم. هذيك المحرجه كاملة هنايا سير داير في الذرعين ولا في les côtés ولا في النص. هذيك هي الغالية فيهم ب 450، الباقي كامل 200، 220. ها نخدمو كل يوم عمري à part الجمعة برك نخرجوا بيهم ويا عمري. مالا وين نلبسوه؟ جاي رمضان دوكا تلبسي حاجة سفربوحي وتخرجي. لا نتوما عمري وين تلبسوه؟ اصبروا نكمل لكم. جيب لي خلاص البنات قاعدة جوج حبات برك. هذه فاني تهبل، هذه 360 جاية chargée في les manches من الفوق للتحت وخدمتها فيني متقونه. شوف سخف سخف. لي سخسين اللي على طاقم الصالات ها زدنا جبنا منه فاني ب 150 الف. و les tailles standard tissu تاعو اغسلو وقلبو البنات تاع الحجابات اللي ما نجيب لكم، سما ما يشرب ما يصالو حتى حاجة ما يتكمش، اغسلي ولبسي. والخمار تاعو لاصق فيه في لبستو يهبل. دوك نعطيكم في المانكا les manches تاعو فاني جايين يهبلو، جايين بلاستيك من تحت والطول طويل، تا وحده طويلة يلبسها وحده شاطرة كي تنقصي. حبيت برك تاع البوتشامو وقيلا قعدوا جوج حبيت برك. واش من taille تحوسي؟ قعدوا 42، هي جوج حبيت، واحدة موطارد واحدة noir. 42 42. هذا قلت لكم البنات ب 150 standard. ها هادو راهم solde ب 200 الف، سما زوج حبيت برك وقتهم تخرجوا بلا manteau، سما تلبسوا حاجة خشينه شوية وخلاص. ما كانش كبيرة عمري ولا ما تسعة، même اللي درناها solde 220 خلاص. les tailles كانوا فيها هذه فيني كانوا فيها حتى 60 يلبسوا وخلاص. ولا زدنا جبنا نحط لكم في la page les robes. وين غاب؟ non ما كاينش عمري noir، لا ما كاينه. ال bleu، ال bleu هذيك فيها 3 couleurs، قعدوا فيها 3 couleurs. شوفي ال bordeaux، ال bordeaux عاودي شوية live دوكا كي نخرج اني هذا وين برك كنت نعس فيها ال bordeaux وال bleu وال rose برك 3 couleurs. ال noir ناقص شوية عندنا سنة دوك هي ماشي نزيد نخرج لكم ال noir parce que اللي تجي تقولي noir حنا نموتوا على ال noir سطايفيه. ام حسن وشنو شنو كبيرة لي الجلابات اللي نعتكم فيها اللي نعت لكم كامل فيهم taille كبيرة البنات ولباسينه. ركبتهم وحدي يا عمري، ما نشتيش نركب عند الناس. وشن هي؟ وين زيد تدخل سلعة bien sûr. انا تقريبا كل سمانه نجيبو، كل سمانه نجيبو جديد، كل سمانه كي ما نجيبوش مرة نجيبو 10 موديلات. هذا كي ما نجيبوش تاع les robes تاع الدار. قلت لكم قبيلة صباح كنت نهضر عليهم، دخلنا مش ما دخلناش شني مازال ما حطيتش parce que مازال ما دخلوش موديلات بزاف. نجي نحط ضربه واحدة 10 موديلات ولا 20 ضربه واحدة نعسكم، فهمتوا؟ بيجامي تاع عمري كاين غير تاع ال solde، انا زدنا جبنا منهم اللي وصيتوني عليهم البنات تاع الفارة. هادو تاع 50 البنات، انا زدت جبت لكم منهم، فيهم deux couleurs 3 couleurs، فيهم ال marron وال gris وال vert. هذا بيجتي من الفوق ومن تحت fuseau، هذا ب50 الف البنات. وكاين تاع الشورت فينيهم كاينين كيفهم البنات، هما تاع شورت كيفهم هما بالشورت فيني ب50 الف. كاين تركيوات فيني بزاف البنات، ها تركيوات تاع خرجه راني حاطين موديلات بزاف des robes كيما هادو. هذا تقدري تلبسي غوب، تقدري تلبسيها pull les robes. كاين des robes soirée فاني، كاين موديلات بزاف اللي قعدونا حبه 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 كامل صولديناهم ب 100. تسمى اللي تجي تنافيكي تلقى الخرد. لا لا 500,000 تسلع لك. اللي فيها الحجر في les côtés في النص ال bleu، اللي عدت ال bleu يعني حطيتها في story هذيك ب 450. فيها les tailles حتى 2 XL. الحانوت تاعنا ورا الرايس، en face الرايس تاور فوق تاع الضرايب. اللي ما عرفش l'adresse تدخل la page تاعنا، راني مدايره فيديو مع الدخلة تاع la page دايرتو épinglé، سما طولينا عندكم l'adresse وين جات. sinon اللي ما عرفش l'adresse تعيط لي في التليفون 07 99 60 64 49، نقيديكم حتى الحانوت. même كي ديروا commande البنات في ال privé عيطوا لي تكونفيرميوها par téléphone باش ندخلكم طول، parce que les messages بزاف، les messages تاعكم يطلعوا فهمتوا، يهبطوا لتحت والله ما نقدرش ريبوندي عليكم كامل، ما نكذبش عليكم فهمتوني. سما اللي دارت commande في الفيسبوك تعيط لي برك، ديروا capture تعيط لي نخش طول les messages تاعها. مريومه ولا غير جبت عمري غير نخلي لك ما نكذبش. راني كي شفتو كي نجيب الموديل طول نحط لكم في ال live طول ارواحي. شفتو noir موصيني عليها بزاف، حنا تاعنا يلبسو noir بزاف. هيا نخليكم.